خاوتي، السلام عليكم. اليوم نهضروا على la quatrième journée تاع la Ligue des Champions اللي كانوا فيها deux Algériens تاعنا، رياض محرز مع السيتي وبن ناصر مع ميلان اسي. وكما قلت في ال titre، محرز هردها وبن ناصر سلكها، وحنا اليوم رانا قاعدين بلا l'essence في فرنسا. خاوتي، اليوم نهضروا، نبداو بمحرز. محرز علاه هردها؟ Bon، كي نقول هردها c'est relatif. L'équipe تاعو دارت 0 partout، qualifiés déjà، خلاص راهم qualifiés، مكلاسين premiers مع في ال groupe تاعهم. Bon، قدام دورتموند عندهم 10 points، دورتموند 7 points. Le truc c'est que رايحين من بعد يروحوا لدورتموند. Bon، انا شكيتهم يربحوا ولا يديروا match nul ويقعدوا premiers. هي تلعب على la première place، سيتي déjà qualifié. محرز علاه هردها؟ كيما قلت c'est relatif، خاطرك c'est le haut niveau خاوتي، le haut niveau، concurrence كاينه في مانشستر سيتي. على بالكم اليوم تلعب غدوه ما تلعبش، il suffit تغلط غوارديولا يبدل، عنده choix. الماتش كي تلعب بدا bien سيتي كالعاده. على بالكم كنا نقولوا كاع سيتي دروك تربح 3-4. كانت مليحه، كانت الماتش كان bien. لحقت الدقيقة 25 خاوتي، penalty، penalty. شكون اللي تيري les penaltys للسيتي؟ محرز. ومحرز تيرا بينالتي كالعادة راطاه. كي راطاه، bon، penalty في روحو يتناقش خاوتي، ما نقولوش le haut niveau، انا نهضروا على la Ligue des Champions، haut niveau. مانشستر سيتي ما لازمش تراطي في surtout في les matchs importants كيما هادو. كون ربحو كون راهم déjà bien sûr qualifiés كيما هاد الخطره، mais premiers مضمونه ليهم. Penalty، bon، ال gardien تسمى il a bien sauté وسلكها وخرجها، mais محرز ما تيراها غير باه يدي contre-pied، ما بلاصاش bien ال ballon تاعو. وفي les penaltys خاوتي شغل عاون شوية ال gardien، parce que علاه تيراها demi-volée. ال gardien اللي عنده plus de chances باه يسلك البينو كي تيريها له، كي تيري ال ballon demi-volée. علاش؟ Parce que الى لتحت ولا كان ال gardien طويل، surtout في l'Europe كاع طوال، لازم يهبط، تسمى تلعب على fraction seconde، يهبط ويروح باه يجيبها. ولا كي راه مليح joueur ما يلحقهاش، ولا الفوق كذلك parce que تجيه بعيده. بصح في ال demi-volée راهو في تسمى ما يهبطش بزاف ولا يطلع بزاف. Bon، المهم راه راطاو، ما لازمش يراطي في هاد la période على غالب. تسمى c'était un des tournants du match، parce que كون ماركا سيتي تكون رابحه، كون ماركا سيتي تجيري، كون ماركا بالك لعبوا très bien غوارديولا يرضى عليه كالعاده. Mais ما ماركاش، تبدل هيا كيما ماركاش تبدل شوية déjà un tournant. وزاد هردها ال défenseur تاعهم هذا غوميز، هيا 5 دقائق من بعد واش دار؟ Carton rouge، طيح ال joueur. اخويا راك سيتي، مامي ماركي تماركي له بعد ربعه، هذا دار ضربوه carton rouge. غوارديولا واش يدير؟ Parce que خاصو défenseur كيما يقول لك سونترال كلشي، كان لازم يبدل joueur. Voilà شكون اللي يبدل؟ يخرج un autre joueur، يخرج ما ينجمش يخرج un autre joueur، parce que هما ما شغل ما ماشي سبتي، انا راني جاي نلعب نضرب على بلاصتي كلشي. جا محرز في الطريق، على بالك il suffit غلطه وحده. خرجوا في الدقيقة 32 هذيك الماتش كمل. Pour moi الماتش كمل لينا حنا les Algériens، كمل العب وسكت. Alors d'ailleurs كي تشوف les statistiques، سيتي قعدت هي اللي تسيطر على الماتش، mais سيطرة stérile، يلعبوا ب 10 والاخرين يلعبوا ب 11. الاخرين déjà كي كمل الماتش راهم داروا standing ovation، تسمى قعدوا سيليبراوها مع l'équipe، مع les supporters تاعهم، parce que داروا match nul مع سيتي. وفي ال classement، bon، سيتي راهم premiers، هادي كوبنهاغ راهم عندهم 2 points مع سيفي، ودي parce que مزية لي دورتموند تاني دارت match nul مع سيفي. دركا يقعدوا سيتي 10 points، دورتموند 7، mais الماتش الجاي سيتي تروح لدورتموند. المهم محرز دركا ما نقولوش عاقبوا ولا زعما plus ou moins، اخويا انت اللي غلط، انت اللي تخرج. انا عندي هادي normal. الماتش في يدنا، l'équipe ساهله. كون ماركيت، كون راك انت le héros، كون رانا bien، كون رانا qualifiés ورانا premiers ورانا نخمو على الماتش تاع ليفربول. هذا هكذا يخمم غوارديولا. خرجوا بالك باه مرة واحدة اخرى، تسمى ما نحوش غلطه، عندي choix نخرج فلان ولا فلان parce que ال concurrence صعيبه. هذه اللي قلت لكم على هردها. Mais autrement normal، les deux derniers matchs لعب Ligue des champions، championnat، لعب titulaire وماركا. Mais bon، هذه هي مع محرز، ان شاء الله يعاود يولي وان شاء الله الماتش contre ليفربول يلعب، والله اعلم. بن ناصر خاوتي اللي راهو كيما يقول لك المثل تاع الكوري marche sur l'eau، الله يبارك، مع ميلان اسي. لعبوا match retour مع تشيلسي في سان سيرو، كيما قلت في ال titre، سلكها، franchement سلكها. تشيلسي ربحت 2-0 في ميلان اسي، mais كون ماشي بن ناصر كون راهم بالك خسروا ب4 ولا ب5، parce que نقولوا صح، تشيلسي سيطرت، لعبت plus d'actions، كلشي، et en plus زيد عليها فوتوكوبي تاع سيتي، دقيقة 18 توموري هذا carton rouge. Bon، carton rouge مشكوك فيه خاوتي، انا l'arbitre ما شافش خداه ولا قسمه والله عدا الغاشي كاع والله. Bon، ما نقولوش bon carton rouge يعطيك sifflet كيما ما يعطيكش sifflet. Bon، mais شوية صعيبه. حاصل carton rouge. Déjà ميلون عندها plein de blessés، معمره ب les blessés، ما كاش les titulaires تاع les joueurs تاع ميلون. تشيلسي كيفاش تشيلسي صعيبه، لعبوا ب10، تشيلسي ماركاو زوج، داير واحد في première mi-temps، enfin les deux في la première mi-temps. بن ناصر sincèrement سلكها، شفناه كان كيفاش كان يكومباطي في ال milieu. كي تشوف الثاني من بعد l'entraîneur بدل la tactique ولا يخدم plus كثر، ساعة ساعة شفناه يعيا كلشي. Mais bon خويا، هو الفوق هو التحت، ال milieu terrain غلقوا وحده، غلقوا وحده، سلك ما سلك. جات الدقيقة في ال deuxième mi-temps، جات الدقيقة 62، لعب ساعه، l'entraîneur على بالو بلي كانوا خاسرين خاسرين خاسرين، مكلاسين troisième في ال groupe تاعهم وعنده ال championnat يلعبوا، parce que يخمو toujours ال championnat، كيما يقول لك هما c'est leur gagne-pain. خرجوا، خرج جيرو وعلى بالو ما يولوش يلعبوا ب10، خرجوا، خرج جيرو باه يوجد الماتش الجاي. تشيلسي خويا l'a géré deuxième mi-temps، داير ما ماركاوش، ربحت 2-0. كي تشوف ال classement، ميلون راهم مكلاسين troisième 4 points، مازال عندهم chance، مازال عندهم chance باه يكاليفيو، parce que تشيلسي عندها 7 points، ريد بول هذه تاع l'Autriche عندها 6 points، هما 4 points مع دينامو زاغرب، تسمى مفتوحه. والماتش الجاي تاع ميلون مع دينامو زاغرب في دينامو زاغرب، كون يربحوا تسمى يولي عندهم 7 points، والماتش dernier match اللي تلعب مع ريد بول يطيقوا يديروا un bon score، كون يربحوه تسمى يربحوا les deux prochains matchs، يكاليفيو la Ligue des champions. خاوتي والله franchement bon، c'est une soirée نقولوا mitigée لينا حنا les Algériens، parce que تاعنا خسروا شوية plus المحرز، parce que voilà كان شوية مسبب مع l'équipe تاعو اللي دارت match nul، quoique كاليفاو، هم qualifiés. وزيد عليها في زوج خس، enfin voilà ماشي score مليح مليح surtout ميلون. Mais بن ناصر حتى و l'équipe تاعو خسرت دار un grand match. هذه يا خاوتي واش نقول لكم. Bon، محرز ما عليه غير يدير، يزيد يخدم ويزيد يلعب، parce que c'est un grand joueur، mais la concurrence sera rude والعام مازالو طويل عليه. Alors ان شاء الله j'espère يعاود يولي وبن ناصر يكمل كيما راه، خاوتي راهو يطير في السماء. برك حبيت نقول حاجة برك، نعاود نولي على الحاجة برك، بالك راكم ناسيين، ارسنال ربحت contre ليفربول في ال championnat ومازالنا premiers. السلام عليكم خاوتي.